ما لازمكش تكون كيما العباد. هذه التربية الغالطه اللي ربيونا عليها. malheureusement هذيك معناها قلة قليله اللي يفهم الموضوع هذايا ويتعداه، يفهم الموضوع هذايا ويتعداه يمشي للسعادة الذاتيه. انا خويا وقت اللي نخرج مثلا في caleçon، انا راني فرحان. انت فرحان في caleçon، صح عليك، on s'en fout من العباد باش تقول. bon، بعديك فما des codes معناها respecter، معناها فما حريات زاده واحد وكل، mais est-ce que انت راضي على الشيء هذايا؟ انت فرحان بال résultat اللي عملتها؟ c'est le plus important. معناها في تعبك وشقاك والحكايات هذوما كل، لا ولد خالتك معاك، لا بنت خالتك معاك، لا ولد الجيران معاك، لا حتى حد. انت تعبت وحدك، انت سهرت وحدك، انت درت منهم من غادي ومن غادي ومن غادي وحدك، وانت عملت الشيء هذا كل لا لارضاء المجتمع.